21 حارس الأباطرة. Leggett, I heard the news last night. My cohort ordered home by ships to port. لجت يا قائدي، كتيبتي غادرت إلى الديار، جئت إليك بالبكاء. لقد خدمت في بريطانيا 40 عاما، ما الذي سأفعله في روما؟ هنا كل قلبي وروحي وعقلي، هنا الحياة الوحيدة التي أعرفها. لا يمكنني ترك كل هذا ورائي، آمرني ألا أذهب. روديارد كيبلينج، أغنية قائد المئة الروماني 1911. كان الحرس الإمبراطورية قوات النخبة والتصدي في روما قد نشأت في مجاميع من المحاربين الإمبراطوريين المدربين تدريبا جيدا وذوي الأجور الجيدة. من قبل الإمبراطور أوغسطس في 27 قبل الميلاد، وخدموا في ديار الإمبراطورية لمدة 300 عام، حتى تم حلهم من قبل قسطنطين الأول في 312 بعد الميلاد. بحلول عهد تيبيريوس كانوا متمركزين بشكل دائم في روما، وبلغ عددهم في النهاية أكثر من 9 أفواج من 1000. انخراطهم في الأمور العسكرية والإدارية ناهيك عن ولائهم الشرس للأباطرة المتعاقبين شهد تزايد عددهم وتأثيرهم بشكل مضطرد في جميع أنحاء الإمبراطورية من منتصفها إلى أواخرها. بسبب خبراتهم العسكرية المتخصصة تم إرسالهم في كثير من الأحيان من حصنهم أكسترا بريتوريا الواقع شمال روما مباشرة للقيام بمهام حساسة للأمن الإمبراطوري عندما أصبح مصير روما في المحك. بطبيعة الحال مع مرور الوقت أصبح الحراس الإمبراطوريون يعتقدوا أنه كان من ضمن صلاحيتهم إعطاء الإمبراطورية أو سلبها. بعد مئات السنين وفي أوج القوة الإمبريالية البريطانية تم تقسيم الجيش البريطاني فعليا إلى قوتين متميزتين: 1 جيش مؤلف من أفواج النخبة في خطوط المقدمة وهم الأرجايلز والباراس ومشاة البحرية رويال مارينز، كان موطنهم في بريطانيا أو على وجه التحديد الإمبراطورية البريطانية. كان من الممكن كان المكان حيث تدربت أجيال من الرجال وقاتلوا لتأمين حدود ومصارف الإمبراطورية ضد التحديات الداخلية والخارجية. الآن في جنوب الجزيرة العربية واجهوا أعداء خرجوا لتدمير الاستعمار وهدم آخر بقايا الحكم الإمبراطوري. كانت بريطانيا ضعيفة حينها ووقفت إمبراطوريتها على أعتاب الدمار عندما كان كل شيء مختلف تماما. وأما إذا ما كان كولين ميتشل مخطئا في التعامل مع منطقة كريتر المتمردة بالطريقة التي فعلها، تظل نقطة خلافية لأنه أدرك أن أفعاله كانت قليلة جدا ومتأخرة جدا. علاوة على ذلك لم يكن موهبته شراء وبيع الإمبراطورية، لأنه كان محاربا إمبراطوريا استاء من استدعائه إلى بريطانيا وكره المحترفين العسكريين والبيروقراطيين في لندن الذين استدعوه. إذا كانت مذكراته شيئا يجب أن تمر خلالها فقد لا تكون بالضرورة مقارنة صحيحة كما تبدو. وطنيتنا لم تكن اسكتلندية فقط، شعرنا بفخر كبير بالإمبراطورية البريطانية واعتمدنا على الثقة بالنفس. كانت شبه رومانية
أنه كان من الصواب تماما أن يحكم الإنجليز البريطانيون جزءا كبيرا من العالم، إن وظيفة تضخيم الأشياء بينما ننسل من تحت هو ما طلبته الحكومة البريطانية من حراسها البريتوريون، ومن كان يمكن أن يلوم كولين ميتشل على توليه واجبه تجاه بريطانيا بشكل جدي. في بداية القرن العشرين شكلت المملكة المتحدة لبريطانيا العظمى وأيرلندا 120,969 ميلا مربعا فقط، ومع ذلك بطريقة ما تمكنت هذه الأمة الأرخبيلية الصغيرة الضئيلة من تكوين إمبراطورية ضخمة في الخارج بمساحة 11,605,238 ميلا مربعا، متقدما بفارق كبير على أقرب منافسا لها فرنسا. كان هذا يعادل إجمالي عدد السكان البالغ 40,559,954 شخصا في المملكة المتحدة، و 345,222,239 من الرعاة الاستعماريين في الخارج. بحلول الوقت الذي أصبحت فيه عدن جزءا رسميا من الإمبراطورية، تم تخفيض الأراضي الاستعمارية بشكل كبير إلى حوالي 2,250,000 ميل مربع، ويبلغ عدد سكانها 150,500,000 من الأوروبيين البيض، وأكثر من 55 مليون من الشعوب الأصلية. بلغت القيمة الإجمالية لصادرات ناتجها المحلي الإجمالي حوالي 170 مليون جنيه استرليني. كانت نهاية الإمبراطورية تتحول بسرعة إلى حقيقة واقعية. لقد تغير الكثير من 128 عاما منذ أن أبلغ النقيب ستافورد هينز أول مسؤولين سياسيين عن الإخفاق في إحضار زعماء قبيلة العبدلي للوفاء بعهدهم المكتوب بنقل عدن إلى البريطانيين. في رسالة إلى النقيب هاربرت سميث قائد HMS فوليج والضابط الكبير في عدن، أبلغ هينز رئيسه أن هذه القبيلة المخادعة والمخزية قد أعلنت الحرب بفتح النار على المرعبة الكوتا سفينة الحرب للشركة وقواربها. أثبتت جميع المحاولات لإعادتهم إلى رشدهم من خلال تدابير معتدلة ومصالحة أنها غير مجدية، وفرض على النحو الواجب من الكابتن سميث مع السر تحت إمرته اتخاذ مثل هذه الإجراءات للاستيلاء الفوري على عدن واحتلالها. منذ هذه اللحظات فصاعدا اكتسبت الإمبريالية موطئ قدم في جنوب غرب شبه الجزيرة العربية، ومع افتتاح قناة السويس بعد 30 عاما كان من الضروري دائما حماية عدن من القبائل البرية في الجزء الداخلي للجنوب العربي. على مدار القرن التالي نمت هذه المهمة من اتحاد اقتصادي صغير إلى أجندة حضارية، مما يعني بشكل فعال مساعدة الشعب الكريم والعريق على الوقوف على أقدامهم حتى يتمكنوا من أخذ مكانهم في العالم الحديث على قدم المساواة مع المدن الأخرى. بحلول أواخر نوفمبر 1967 كانت هذه المهمة الإمبراطورية الكبرى في حالة يرثى لها. كان حكام جنوب الجزيرة العربية الجدد من الشباب وعديمي الخبرة، كان بعضهم كتبة وأصحاب متاجر تحت الحكم البريطاني، ووجدوا أنفسهم الآن فجأة وبشكل غير متوقع في أعلى المكاتب التي لم يكونوا مجهزين لها. والأكثر من ذلك أنهم وجدوا الإمبريالية بغيضة تماما، وشرعوا في تفكيك كل ذكرى أخيرة لوجودها التاريخي في هذا الجزء من العالم. قابل السياسيون العماليون مع عدم شعورهم بعبء الرجل الأبيض على أكتافهم أن عدن أصبحت ضحية في إفشال إمبراطوريتهم، ومع ذلك كشف الانسحاب من شرق السويس على نطاق واسع عن تصدعات في العلاقات بين الممثلين المدنيين والقادة العسكريين على الفور من ناحية وزارة العمال
وكبار الضباط في وايت هول من ناحية أخرى. كان الكولونيل جورج ويج يعلم أن هذا الخلاف من شأنه أن يضر بمكانة بريطانيا في العالم، ولكن كما هو الحال مع معظم الأشياء كان عاجزا نسبيا عن منع تراجع الإمبراطورية بريطانيا، بعد أن كان ينظر إليه بعين الريبة منذ قضية بروفومو. توقف تأثير ويج من قبل ويلسون الذي لم يعد بحاجة إلى خدمته، وأرسله إلى مجلس اللوردات في عام 1968. هارولد ويلسون من جانبه كتب لاحقا بشكل مؤثر عن الانسحاب باعتباره عملية رائعة، حيث أشيد بتريفليان ولوثانو، بينما خص جورج براون بمديح خاص. في سكرتارية وزارة الخارجية كان لديه شخص تعامل مع الأمر بهدوء وبمهارة وخيال عظيمين طوال الوقت. باختصار اعتقد حزب العمال آنذاك أنه قد أدى خدمة عظيمة من خلال تفكيك إمبراطوريته مع ضمان دور بريطانيا الإيجابي في العالم. استمرت المرحلة لقد كان خيالا سيبقى جيدا في المستقبل، كما أشار دينيس هيلي في خطاب ألقاه أمام البرلمانيون في أوائل عام 1968. سيشعر الكثير داخل الخدمة وكذلك خارجها أنه إذا كان الدور القديم للواجب خارج أوروبا يجب أن ينتهي، فالأفضل أن نسرع في إحكام القبض بالدور الجيد لنا داخل أوروبا. تم التخطيط لمسار جديد لبريطانيا، عدن ستمثل العلاقة المائية العالية للإمبراطورية. كان السير ريتشارد تومبل ضمن الخدمة الاستعمارية في أفريقيا، لذلك كان على دراية بمشهد تخلي بريطانيا عن قواعد العسكرية بمجرد انتهاء منها. كتب دينيس هيلي لاحقا: أخبرني أنه عندما غرقت الإمبراطورية البريطانية أخيرا تحت أمواج التاريخ فإنها ستترك وراءها نصبين فقط، أحدهما كان لعبة كرة القدم والآخر كانت عبارة اللعنة. من المعروف أن دينيس هيلي استاء من الدور الإمبراطوري لبريطانيا، ولا يخفى على أحد أنه كان دائما يشبه إنجلترا الصغيرة، ولكن في حين أن الشعور بتخليص اليمن الجنوبي من آخر بقايا الإمبريالية البريطانية ربما شعرت به بشدة القوى المناهضة للاستعمار التي عارضت البريطانيين على مدى 4 سنوات من الكفاح المسلح، إلا أنها لم تكن وجهة نظر مشتركة بين الهنود واليهود أو المجتمع البريطاني السابق الذي تم التخلي عنه للشيوعيين. وفي هذا الصدد لم يشترك فيها العرب الذين ظلوا موالين لبريطانيا. من السذاجة الإشارة كما فعل بعض المعلقين اليساريين إلى أن انسحاب المملكة المتحدة من موقعها الاستعماري أدى إلى حل جميع العلل في هذا الجزء من العالم. علاوة على ذلك مع تراجع الإمبريالية البريطانية تم استبدالها بالإمبريالية السوفيتية، ولم يستطع الستار الدخاني للخطاب المراهض للاستعمار أن يخفي حقيقة أن الاتحاد السوفيتي كان لديه خطط أكثر نهبا لجنوب اليمن. في غضون أسابيع من الانسحاب من عدن أصبح من الواضح تماما أن حلم نظام عالمي بريطاني قد تجدد وفقا لدينيس هيلي أو أوهام العظمة لهارولد ويلسون. استمرت حتى بعد أن تأرجحت الحكومة ضدها محاولات لنقل منظم للسلطة من ممثلي المستعمرة صاحبة الجلالة إلى المعتدلين المحليين أصحاب العالة الممزقة ثيابهم. يعتقد المؤرخ جون داروين أنه ربما كان من الوهم الاعتقاد بأن لندن هي التي تبنت زمام المبادرة ويمكنها تسوية التوقيت، ولكن ربما كان من المفارقات أن المثالية الوطنية التي قادت الإداريين الاستعماريين إلى ذلك يمكن أن تتغذى من الحرب التي كانت قد دمرت أساسها. الإمبراطورية التي قاتلت القوات البريطانية بشجاعة للحفاظ عليها كانت راهنا فعليا للولايات المتحدة من قبل حكومة يقودها المحافظون الغير القادرة على وقف تدفق إنهاء الاستعمار الآن في جميع أنحاء العالم. هامش
ربما يكون صحيحا، فقد استولى السوفيت على العديد من المدخرات في الجنوب العربي، ولكن هذا ليس مبررا للتغاضي عن جرائم الإمبريالية البريطانية. فقد كانت بريطانيا والسوفيت والأمريكان كذلك أمثلة للهيمنة العالمية على الدول العالم الثالث وما دونه، مع وجود فوارق بين كل إمبريالية فيما بينها، وهو في بعض الأمور الجيدة والسيئة. انتهى العشر. على مدى مئات السنين قامت الطبقات الحاكمة بإدارة وحماية المشروع الإمبراطوري العظيم. الآن واجهوا الخراب. اختفت الإمبراطورية الفيكتورية المترامية الأطراف ومعها أحلام وأوهام أولئك الذين استثمروا فيها بشكل غير متناسب. تلاشى المسؤولون الاستعماريون العظماء مثل السير كيندي كيرفاسكي والسير ريتشارد ترامبل ليحل محلهم رجال ونساء أقل أهمية يفتقرون إلى الأسس اللازمة في الشؤون الاستعمارية لإدراك ما فقدوه كدليل على العصر. تم إلغاء مكتب الاستعمار نفسه في عام 1968 واستوعبت واجباته من قبل وزارة الخارجية وشؤون الكومنولث الجديدة منافستها منذ فترة طويلة في إبراز القوة البريطانية والحفاظ عليها في العالم. عادة كانت الأحداث في سلسلة طويلة من الحروب الصغيرة التي خاضت وسط أنقاض هذه الإمبراطورية العظيمة. في اليمن الشمالي واصل السوفيت العمل إلى جانب الجمهوريين اليمنيين. بيلي ماكلين الذي قام بزيارات متكررة لتقصي الحقائق إلى الخطوط الأمامية قام شخصيا بتأمين أوراق من جثة طيار روسي ميت في ديسمبر 1969 والتي كما قال أثبتت أن اليد التوجيهية للشيوعية لا تزال تعمل، لكن بحلول ذلك الوقت توقف السعوديون عن إرسال الأسلحة إلى الملكيين حتى لو استمروا في إرسال الأموال إليهم ستنتهي الحرب في نهاية المطاف إلى طريق مسدود. أخيرا اقترب صراع بريطانيا العملاق مع عبد الناصر ومصر من نهايته. في أول زيارة رسمية لوزير بريطانيا إلى القاهرة منذ الانسحاب من عدن ترك الأمر لجورج تومسون العمل كمبعوث في لقاء مع الدكتور فوزي المستشار ناصر القاسم الشؤون الخارجية. قال تومسون إنه سيعيد عندما اكتشف أن العلاقات الثنائية الأنجلو UAR مع الجمهورية العربية المتحدة تتحسن ويأمل أن تستمر في ذلك. لاحظ تغييرين سياسيين رئيسيين في الشرق الأوسط. من ناحية انتهى الاحتكاك بين بريطانيا والجمهورية العربية المتحدة بشأن عدن، وبدت السياسة التي تبنتها بريطانيا تجاه منطقة الخليج مقبولة بشكل عام في الجمهورية العربية المتحدة. من جهة أخرى حدثت تطورات مقلقة في الوضع العربي الإسرائيلي. كان لبريطانيا مصالح مهمة في الشرق الأوسط وكان من مصلحتها العمل من أجل تسوية سياسية. قبل مغادرته الاجتماع قرر تومسون عزم لندن الراسخ على العمل من أجل تسوية سلمية في الشرق الأوسط على أساس قرار الأمم المتحدة. سياسة حزب العمال ستركز الآن على الجهود الدبلوماسية لدعم السلام، لأنه كان يعتقد ربما بسذاجة قليلة أن هذا سيؤمن مصالح بريطانيا بشكل أكثر فعالية من الاعتماد على القوات العسكرية والتحالفات مع حكام غير منتخبين عفى عليهم الزمن بطبيعة الحال. ضعفت المفارقة في كون عبد الناصر دكتاتورا عسكريا غير ديمقراطي على هامش الزعيم الراحل جمال عبد الناصر أحد أنجب الزعماء العرب الذين مروا في 100 عام الأخيرة، ولا يسع كلمات صغيرة في هذا الهامش أن تعدد مناقب الزعيم جمال، وإنما ورد يمثل رأي الكاتب الإنجليزي إدوارد هارون فقط. انتهى الهامش. تومسون على الرغم من استعادته إلى الإمبراطورية فقد خرج الجيش بشكل عام سالما بعد أن حاول بإخلاص الحفاظ على النظام دون أي توجيه سياسي بالطبع. تم إنهاء الكتائب وكان الأردايس هو الفوز الأكثر وضوحا تحت التهديد، لكنهم نجوا، ويرجع الفضل في ذلك جزئيا إلى حملة أنقذوا الأردايس Save the Advice
لكولين ميتشل، والتي يعتقد الكثيرون أنه بدأها أثناء وجوده في العدم، كما لاحظ المؤرخ البارز في القوة في بريطانيا كوريلي بارنيت في ذلك الوقت. وبينما كان السياسيون ينهارون بينما انهارت السلطة، حاول الجندي الحفاظ على النظام. وعندما ذهب البريطانيون أخيرا من دولة إلى أخرى، تبين أن الجيش البريطاني هو المؤسسة البريطانية الوحيدة التي تنطق بصمة دائمة على علامة النظام والتنظيم وسط كرنفال الحكومة البرلمانية المنهار. ولكن إذا كان من الممكن القول أن الجيش العربي الاتحادي ربما كان العلامة الأكثر وضوحا للحكم البريطاني المتنقل في جنوب اليمن، فماذا عن الموروثات الأخرى للإمبريالية؟ من الناحية الاقتصادية، تحولت الدولة الجديدة في جمهورية جنوب اليمن الشعبية إلى حالة من التدهور بين عشية وضحاها، ورفضت الجبهة الوطنية للتحرير وعد بريطانيا الأخير بتقديم 3 ملايين جنيه استرليني. لقد سعوا إلى تحالفات جديدة مع الكتلة الشرقية، وقبل فترة طويلة تبثرت المعدات العسكرية في شكل فائض المخزون العسكري من الاتحاد السوفيتي وجمع الجرارات القديمة من المزارع الجماعية في كوريا الشمالية، حتى أن الجبهة الوطنية للتحرير وضعت برنامجا طموحا للتأمين الصناعي على أسس أيديولوجية بحتة. من الناحية الاجتماعية كانت الأمور مختلفة كثيرا. أصبح الفقر والمرض والجوع جليا عندما تم عكس التقدم الطبي الذي تم إحراجه في عهد الحكم البريطاني، الذي قضى فعليا على الجدري والتيفويد والسل، وتركت أوبئة مدمرة في أعقابها. نتيجة لذلك جفت السياحة، كانت الأسواق فارغة وأكشاف السوق مطوية لأن الشيوعيين لم يشجعوا على ملكية الممتلكات الخاصة في شكل أجهزة تلفزيون وثلاجات وكاميرات وسيارات. تراجعت عمليات التزويد بالوقود التي تضررت بشدة من سنوات من التضاربات النقابية بعد إغلاق قناة السويس خلال حرب الأيام الستة العربية الإسرائيلية عدن، التي تفاخرت بواحدة من أكثر الحركات العمالية تطرفا في الشرق الأوسط، كانت مضطربة محصورة بقدرة الجبهة الوطنية للتحرير. بعد مغادرة البريطانيين، أصبح جنوب اليمن أكثر بقليل من أرض قاحلة شيوعية وأرض تدريب جذابة للإرهابيين الدوليين. لكن ماذا عن حلفاء بريطانيا؟ هل هؤلاء العرب الذين وقفوا بإخلاص في هذا الانتهاك كإمبريالية فعلوا كل شيء لمصلحتهم؟ تبنى السيد تشارلز جونستون قضية أولئك العرب الذين خدموا في قوات الأمن. شعر بضرورة الكتابة إلى وزير التنمية الخارجية ريتشارد ويت في 12 من مارس 1973. بينما أقدر قوة الشعور من جانب الكولونيل ميتشل عضو البرلمان والأخيرين ضد أي عمل يمكن أن يفيد متمردين كريتر، فأنا متأكد من أنه سيكون من غير الموصول للغاية إذا تمت معاقبة الغالبية العظمى من الضباط الذين خدمونا جيدا بسبب التمرد. لقد عانوا من خسائر ملحوظة، وكان من الضروري الآن اتخاذ موقف متشدد بما يتماشى مع أفضل تقاليد سجلنا كقوة إمبريالية. لكن بالنسبة لأولئك الذين حكموا لمصلحة بريطانيا، لن تعود الحياة كما كانت مرة أخرى. بعد طرد السلطان من السلطة بمساعدة البريطانيين، فر الكثير إلى المملكة العربية السعودية بمن فيهم أمثال السلطان ناصر الفضلي ومحمد فريد عولقي الذي أقام في البداية في مدينة جدة الساحلية. ذهب آخرون إلى عمان، ووجد آخرون أنفسهم في قطر. إن الاستراتيجية الذكية لجبهة التحرير القومية المتمثلة في إنشاء حكومة ظل في كل ولاية محيطة بعدن تعني أنه بمجرد أن ينتفض الناس ضد أولئك الذين يعتبرونهم طغاة، فإنهم سيتطلعون إلى المنظمة لاستبدال نوع من النظام بآخر. اختار جميع خدم المنازل والحراس الشخصيين والسائقين عدم رفع إصبعهم لمنع الإطاحة بأسيادهم من سلامة إنجلترا. لاحظ تشارلز جونبار كيف أن كل هذا أظهر إلى أي مدى كنا ندعم الحصان الخطأ. مما لا يثير الدهشة أن العديد من العرب الموالين لبريطانيا قد سجنوا أو أعدموا من قبل جبهة التحرير الوطني، شوكة في خاصرة البريطانيين لسنوات عديدة. عاد الزعيم القبلي المنفي محمد عيدروس من القارة
بمصالحة مع شقيقه الأسرى محمود في يافع السفلى، وفي محاولة لتقديم أنفسهم كورثة للنضال من أجل الحرية. تواصلوا مع الجبهة الوطنية للتحرير التي قامت على الفور باعتقالهم في 28 أغسطس عام 1967، واحتجزوهم في معتقل المنصورة. مرت عدة سنوات قبل أن تخبرهم جبهة التحرير الوطني في 18 أبريل نيسان 1972 أنه سيتم إعادتهم إلى أراضي أجدادهم في يافا. بسعادة غامرة باحتمالية العودة إلى الوطن، صعدت يافا على متن قافلة من الشاحنات وتوجهت إلى جعار. عندما توقفوا لمد أرجلهم على جانب الطريق بالقرب من جعفر وهي بلدة صغيرة في يافا، تحدث محمود ومحمد بشكل مؤثر عن كيفية إعادة بناء مجلسهم القبلي والعمل معا من أجل تحسين حياة شعبهم. بعد سماع سلسلة من الطلقات استدار محمود ليرى كومندوز جبهة التحرير الوطني يصطفون بجانب الشاحنة وهم يوجهون بنادقهم من طراز AK-47 نحوهم. كان هذا آخر ما رآه السلطان الشاب قبل أن يطلق المسلحون النار عليهم مع مئات من طلقات القتل. وقتل في المجزرة 18 يافعي، وكان من بين القتلى الشيخ علي عاطف الكردي وزير الصحة الاتحادي السابق البالغ من العمر 75 عاما، والشيخ حيدر منصور البالغ من العمر 70 عاما ونائب سابق من يافع السفلى. ولحسن الحظ ترددت شائعات بأن شقيق محمود الأصغر فيصل بن عيدروس العفيفي قد حضر على ما يبدو من احتمال موت مبكر. بعد أسبوع باعت جبهة التحرير الوطني 35 سجينا من العراقيين كذبة مماثلة، مفادها أنهم سيعودون إلى منازلهم في العراق العليا. في سيناريو مشابه جدا نزلوا من الشاحنات لمد أرجلهم في مكان ما على طول الطريق شرقي عدن. بعد لحظات قليلة اخترقهم جنود يحملون بنادق AK-47 ودفنت جثثهم في قبور ضحلة لا تحمل أي شواهد. وسرعان ما تم نسيان جرائم الدماء منسية، ما عدا مجموعة صغيرة من اليمنيين الذين سرعان ما نهضوا بالقوة الوطنية لمعارضة الشيوعيين. وكان أحمد فريد العلقي ابن زعيم وزير الخارجية السابق محمد فريد العلقي أحد الذين شكلوا التنظيم ومقرها بيروت. جلست المجموعة مستعدة وجاهزة لاستعادة أراضيها، بل إن أحمد فريد العلقي أصدر في مؤتمر صحفي في 23 إبريل نيسان 1972 مذكرة نيابية عن المجموعة التي عرضت بالتفصيل الجرائم التي تنقى حسب قوله إلى إبادة جماعية. لكن من الملاحظ بحزن أن النظام الشيوعي قد انحرف إلى ما وراء نقطة لا عودة. لم يكتفوا بسجن مئات الأبرياء دون محاكمة في سجونهم الشائنة بالمنصورة ورأس مرمر، بل طردوا من البلاد عشرات الآلاف ممن لجأوا إلى دول مجاورة مثل اليمن الشمالي والسعودية والقاهرة والكويت ودول الخليج، وفصل آلاف العسكريين والمدنيين، هذا دون ذكر عهد الرعب الذي يعيشونه سكان جنوب اليمن. وسط وضع يائس راوغت بريطانيا مرة أخرى. لقد قطع العقد وتساقطت حبات النظم ولم يتم تحمل أي ذنب أو مسؤولية للقتلة. لم يكن لديها ما تخسره بعدم الرد. عندما فشل في الحصول على رد مرضي، كتب أحمد فريد العلقي رسالة أخرى إلى تيد فيث يناشد فيها ضمير رئيس الوزراء، وجاءت الرسالة: أنا متأكد سيدي من أنك على علم بالفعل والوضع المروع في بلد كانت بريطانيا موجودة فيه منذ وقت ليس بعيد. مرة أخرى لم يلقى نداؤه آذان صاغية. لم ترغب وزارة الخارجية على سبيل المثال في فعل أي شيء من شأنه يخاطر بإلحاق الضرر بعلاقتنا مع جمهورية اليمن الديمقراطية الشعبية. وكان ضمير بريطانيا واضحا لأنها أدارت ظهرها للشعب اليمني حتى الآن. كان المشروع الإمبراطوري أكثر بقليل من ذاكرة بعيدا. كانت هناك مشاكل أخرى أكثر إلحاحا يتعين على بريطانيا التعامل معها في العالم. انتهى.